يا رب الفلق افتح لي من غلق، وتولني فيمن توليت، ولاية أغتني بها وأكتفي، لا يضرني ضار ولا يمسني نصب ولا صب، أنت وليي في الدنيا والآخرة، بك قوتي وكفايتي وغناي يا رب. سلام سلام، نتمنى تكونوا بخير في احسن الاحوال. البنات اليوم جيتكم بروتين، ما كانش وصفه، اليوم جيتكم بروتين كيفاش حضرت المولد النبوي الشريف صلى الله عليه وسلم وعليه افضل الصلاة والسلام حبيبنا رسول الله. شوفوا هذه التشخشوخه، على بالكم انا نخدم les commandes، حطيتها à côté بعيدة على البنات ما يدوروش، في بلاصة نظيفة. حركتها شوية وخليتها تتهوى شوية، ودخلت la cuisine وبديت نوجد هذه التريده تاع الطاجين تاعي. نتمنى اللي داو les commandes عليا، نتمنى عجبتهم وياكلوها بالصحة والهنا، ونتمنى في commande الجاية نزيد نفرحكم كما فرحتكم المرة هذه. كما راكم تشوفوا مع التحضيرات، نشوفوا التحضيرات مع بعضنا ومن بعد نجيو. زيد النبي وفرحنا به صلى الله عليه، يا عاشقين رسول الله الصلاة عليه. النبي وفرحنا به صلى الله عليه، يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه. أول ما نبدأ باسم الله صلى الله عليه، الهاشمي بن عبد الله صلى الله عليه، ويسعد من حيث الله مقام النبي، يا عاشقين رسول الله الصلاة عليه. كما شفتوا الحباب التحضيرات، واش وجدت واش حطيت العشاء. بعد ما تعشينا وليت رحنا انا والعائلة تاعي، قعدنا شوية سهرنا، واش وجدت واش جيت للسهره، سهرنا شوية ومن بعد كنا معروضين لواحد البلاصة نشوفوا واش حضرنا مع بعضنا ونعاودوا نروحوا وين تروحوا معايا وين كنت معروضة. أول ما نبدأ بسم الله الصلاة عليه، الهاشمي بن عبد الله الصلاة عليه، والمولى لينا يتجلى سيدنا النبي، يا عاشقين رسول الله الصلاة عليه. الحباب كما شفتوا واش وجدت، طمينا شوية قريوش، طمينا بعثتها لي حبيبتي جارتي، نقول لها كثر خيرها، لازمنا نتبادلوا هكذا الاطباق، هي نبعث لها من عندي وهي تبعث لي من عندها، واش درت انا واش دارت هي. بنيون، درت بنيون على ديكور شمعة كما راكم تشوفوا. la tarte ما خدمتهاش في الدار، والله شريتها البنات، وشنو قلت له غير دير لي ديكور تاع المولد على جال البنات، ما قدرتش نوجدها كما راكم تشوفوا. وشوية تريده الطاجين درتها des cigares شربوا بها لاتاي وكما راكم تشوفوا والحمد لله. من بعد شوفوا وين رحت، هبطت عند جارتي حبيبتي اختي، نقول لبنيتها جوري joyeux anniversaire tata، كل عام وانتيا بخير، كل عام وانتيا كي النواره حبيبتي. نتمنى ماماك تشوفك في اعلى المراتب، تشوفك. ديما زينونه، ديما حلوه، ديما ان شاء الله تكباري نتشرفوا بيك، بالقرايتك، بتربيتك، بالاخلاق نتاعك. ان شاء الله ماما كل عام وانتيا بخير، وكل عام وحنا ملمومين مع بعضنا، وربي يخليك لماماك، وربي يخلي ماماك ليك ان شاء الله. انتي حبيبتي ان شاء الله تكبر وتشوفيها في اعلى المراتب يا رب، وربي يخلينا لبعضنا ويحننا على بعضنا ويخلينا ديما ملمومين. فاتت السهرة ما شاء الله. من بعد نقول لكم على surprise الغدوه وين رحت، ودوك نقول لكم خليكم مع l'anniversaire تاع جوري، ومن بعد نقولوا نزيد نحكي لكم وين رحنا. كما راكم تشوفوا الحباب جازت ما شاء الله. بعد ما كملنا طلعنا الغدوه، طلعت لدويرتي الغدوه، رحت انا وخواتاتي طلينا على خالي، نقول له ربي يشفيك، ربي يعطيك صحتك، وربي يخليك لوليداتك ولينا والعائلة والحباب كامل. يا ريحه الاميمه، راني كي شفتك تفكرت اميمتي، ما نسيتهاش، mais فكرتني فيها في حوايج بزاف. نقول لك ربي يشفيك، ونقول للعرايس الله يبارك عليكم، كتر خيركم، وعروستو لي معاه نقول لها كتر خيرك، وبنتو نقول لها ربي يخلينا لبعضانا. سلام.